منور، منور حياتي كلها. إن شاء الله بتقبرني هالقعدة وهالطلة. شو هدول؟ بيجاما وبشكير وعطر. بعرف شايفهم، بس لمين؟ شلون لمين؟ إلك. وشو بدي ساوي فيهم؟ تقبرني، أنت عريس، شو بنا؟ بعدين قلت لحالي أكيد ما بتحسن تجيب معك أغراضك، قمت جبت لك كل شيء وجهزت لك كل شيء. هلا بتقوم بتقيس البيجاما مشان شوف قياسها عليك، شوف إذا ذوقي عجبك ولا لا. شو بك هيك؟ ليش قاعد مجفجف ومصبر؟ شو بنا؟ هذا بيتك، أنا مرتك مرتك. تعال معي. وهلا هلا رح اطلع انا وياك على اوضتنا. حاطط لك على مخدتك كومة ورد جوري. جوري؟ ايه جوري؟ انا بالياسمين مخالص، كيف بالجوري؟ لسه لسه ما شفت شيء. يلا قوم معي. اوام قلبي عم يقول لي حقبر حقبر حقبر، لا عم يهدى ولا عم يركن. وانت قلبك شو؟